السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد. وقبل ما نبداو هذا الفيديو كنتمناو تدعمونا بالاشتراكات ديالكم واللايكات وبارطاجيو هذا الفيديو على اوسع نطاق. من خلال هذا الفيديو بغيت نقول لكم بانه كنحط فيديوهات شورت للناس اللي بغات تعرف الراي ديالي في بعض المنتجات اللي خديتها انا من SHEIN ومن مواقع اخرى بعد التجربة، وكنتمنى انكم تستافدوا من هاد الفيديوهات ويعجبوكم، ودعمونا باشتراكاتكم واللايكات ديالكم وبارطاجيونا. وهانتم كيف كتشوفوا الراي ديالي بكل صراحة، وكنتمنى انهم يعجبوكم هاد الفيديوهات واخا قصار. المهم فيهم معلومات تفيدكم، وكنتمنى انها تستافدوا منها وتعجبكم. انا ما كنحط لكم هذا الفيديو الا بعد تجربه وبعد ما كنكون انا جربت الاشياء، وعاد كنعطيكم الراي ديالي فيها بصراحة، باش اللي بغى ياخذها واللي بغى يشريها واللي بغى يستعملها يكون عارف يعني النتيجة. حتى انا بنفسي كنشوف يعني قبل ما نشري الحاجة من اي موقع كنشوف التعاليق ديال الناس، كنشوف بزاف د الحوايج وكنجرب، ومن بعد عاوتاني كنعطي انا الراي ديالي الخاص. وكنتمنى انكم تستافدوا، انكم تدعمونا. النية ديالي حسنه، وكنتمنى نتوما تكون عجبتكم وتبارطاجيونا وتساندونا. شكرا لكم.